عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. فيديو جديد البنات، ان شاء الله جيت اليوم نشارك معكم الافطار ديالي المتواضع. ان شاء الله الفيديو ديال هذا النهار من الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من like وال partage على يخطيكم البنات، فضلا وليس امرا. نخليكم ان شاء الله مع الفيديو. غندوز البنات هنا نحضر معكم العجينة ديال البطبوط اللي غادي نحتاج لها واحد الزلافه ديال الفينو، وغادي نزيد عليها جوج زلايف ديال الفوس الحرش، وغنزيد عليها معلقه ديال الملحة ما عمراش غير صغيرة، وغنزيد عليها معلقه ديال سنيده، وغنزيد هنايا خميره ديال الخبز معلقه اونص. راكو عارفين البنات باش هاد العجينة ديال البطبوط خصها ضروري تخمر. وغادي نجمع البنات هنا غير بالماء دافي العجينة ديالي، راه ما كتاخدش بزاف ديال الوقت، دغيا دغيا كتعجن. صافي هنا راني عجنتها، فرشتها كواحد البانيو غيحطوا فيها باش ترتاح وغطيتها. وزدت هنا نشارك معكم واحد العجينة ديال الفطائر اللي درت فيها البنات جوج معلقات ديال سنيده، وواحد الخنيشه ديال الفاني، وواحد ابيض ديال البيضة، وشوية الملحة. هذه اللي هادشي اللي درت هاد الفطيره كتجي زوينة بزاف. صافي غنجمعها كذلك حتى هي بالماء، ودرت فيها البنات واحد جوج معلقات صغار ديال النيدو ديال الغبرة ديال النيدو. صافي هنا هذا هو السر باش تحطوا الحاجة هكا في ميكا كتخليوها صافي بحال كتدلك مزيان كتطلق. صافي العجينات ديالي بجوج راني حطيتهم على جانب. وهنا البنات غادي ندوز غادي نصاوب معكم واحد الكريمة ب crème pâtissière باش نصاوبها فهاديك الفطيره اللي عجنت. راني كنت البنات اللي عجنت وخليتها ترتاح. تقريبا غناخذ هنا واحد 4 المعلقات ديال النيدو، وغادي ناخذ جوج معالق كبار ديال crème pâtissière، وغادي ناخذ 3 المعلقات سنيده. سنيده البنات كيبقى على حسب الذوق، بغيتو ديروها حلوة بزاف زيدو، بغيتو تنقصوا الحلاوة نقصوا. انا اكتفيت ب3 المعلقات ديال سنيده. وغنطحن هادشي في ال hachoir، ممكن البنات ما تطحنوش في ال hachoir، ديروا غير في كاسرونه. انا حيت وغادي نزيد هنا تقريبا واحد 3 المعلقات ديال سنيده. ممكن البنات نقصوا الحلاوة، ممكن على حسب الحلاوة على حسب الذوق ديالكم البنات. انا درت هنا تقريبا واحد صافي. فاش غادي نطحنو غادي نديرو هكا فواحد السلافه ونخليه بطبيعة الحال يرتاح البنات. ما ديروهش في الثلاجة، خليوه خارج الثلاجة. البنات صافي انا البنات راني درتو هكا في كاسرونه. صافي غطيتو هكا بواحد بالسلوفان. وغادي ندوز هنا البنات غادي نصاوب معكم واحد التحلية اللي كتجي حتى هي زوينة بزاف. خديت هنايا نص سيطو ديال الحليب، درت واحد flan، اي flan عندكم، درت سنيده اي flan البنات عندكم. انا درت ال vanille ولا البان ما عقلتش. المهم البنات زدت عليه سنيده، غادي نزيد عليه هنايا النشا، تقريبا هنا واحد 3 المعلقات ديال النشا. وغادي نطحن هادشي مزيان في ال hachoir. ممكن كما قلت لكم البنات من قبل ممكن ديروه غير في كاسرونه. انا حيت ال hachoir خدامه به قلت صافي ماشي مشكل، خليني ندوز كلشي هكا في ال hachoir هكا باش كتوفروا حتى الوقت. نتوما البنات شوفوا كيجي. صافي غادي درتو خلاص في الكاسرونه. درت هنا هاد البسكوي هذا درتو هكا في الزلايف باش، ولكن فاش كبيت طلع لي بسكوي، ولكن عاوتاني عاود هبطتهم هاد 4 الزليفات، عاود هبطت البسكوي هبطه، ولكن وحده بقات طالعه قلت ماشي مشكل. هنا غادي نكبو هكا في الزلايف. شتي البنات كبيت وهي طلع ليا هكا، طلعت لي البسكوي. غادي نكمل هكا. انا باقي غادي ندير واحد الطبقة اخرى البنات، الطبقة الثانية. هاد الطبقة ضروري غنديرها، نخليها كترتاح تبرد شي شوية تشد راسها، ونعاود ندير لها الطبقة الثانية. صافي خليتها تما البنات تتبرد في الثلاجة، ودزت نصاوب معكم واحد هذاك البطبوط اللي غادي نعمر. درت لهنايا الذرة، هنا راه شحرت واحد البصيله، شحرت واحد البصيله البنات، ومع الذرة مع مايز ومع الطون، وحكيت هكا واحد الخيزويه حتى هي والزيتون. صافي تقريبا هادشي اللي درت. وشعريه الصينية واحد الكاشير حكيتو. صافي البنات هادشي اللي درت. درت هنا واحد شوية المايونيز، شوية كيتشوب. صافي هادشي تقريبا، وشي زيت بلديه، زيت العود. صافي هادشي اللي درت في هاد البطبوط اللي غنعمر. هنا وريتكم الطبقة الثانية اللي درت، كذلك درت فيها نص لتر د الحليب، درت فيها فلو ديال الشكلاط، وزدت لها حتى هي واحد 3 المعالق ديال النشا، ودرت لها سنيده، وتا خليتها حتى طابت مزيان وتجمعات شوية، عاد درت لها تما تقريبا واحد 2 درهم ديال الشكلاط. صافي هادشي درت فهاد التحلية البنات، كتجي زوينة بزاف، كتجي خطيرة يا البنات. هنا هبطت البسكوي، هبط ليا في هاد 4 الزليفات، ولكن اللي ما بقاش يهبط صافي ماشي مشكل، كلشي غيبرد وكلشي غيتنكل. صافي كنحاول ندير واحد المعلقة باش هكا ما نديرش هكا، باش ما تقبليش هكا فلو وتخلي ليا الطبقة الثانية في وسط الداخل. كنحاول ندير واحد المعلقة هكا باش يبقى غير من الفوق. صافي غنديرو في الثلاجة، نخليه حتى هو يبرد تتقرب ان شاء الله المغرب. زدت هنا كنصاوب معكم، غادي نصاوب معكم، غادي نقطع هنايا، غنكور هذوك الفطائر. تقريبا درت انا واحد 6 ديال الكويرات، غنخليهم يرتاحوا، ضروري يرتاحوا. وزدت هنا البنات البطبوط، شوفوا البنات البطبوط كي كيجي رائع، كيتنفخ، كي ضروري خصو البنات يخمر بحال هاد الطريقة، وتنفخ مزيان في الخميره. صافي غادي ندوز غادي نقطعو، كيجي الصراحة زوين. صافي تما البنات راني طلقتو هكا بالمدلك، وبديت كنقطع فيه باي حاجة عندكم ممكن تقطعوا بها. صافي كما شفتوا كنوضعو هكا فوق المقله ديالي ونبدا نقلب فيه. راه البنات تيتنفخ وتيجي خاوي من الداخل وساهل، ما كيشدش الوقت بزاف. ضروري البنات تبقاو تقلبوه مرة مرة باش هكا يتنفخ لكم، ما تخليوهش حتى يطيب عاد تقلبوه، غير يشم هكا شوية ديال الطياب قلبوه. انا هنا البنات راكني كملت الكمية ديالي، غنحل معكم هكا واحد الوحيدة ولا جوج. هانتوما شوفوا كي كيجي خاوي من الداخل وكيجي ناجح. شفتوا انا درت واحد الكمية منها درنا هكا الفطور، وكمية درت هكا في المجمد. هانتوما البنات شوفوا كيجي خاوي، شفتوا كيجي ساهل. هنا البنات راني زاقلت هكا واحد فيديو مع فيديو. انا دايرة غير العجينة اللي طلقت اللي طيبت مع كنمونطي، عارفين الصداع والغوات والزنقه وهذا، وكنخلي حتى نسالي عاد نمونطي. هنا راه زقلت هذا الفيديو هذا مع دراهي البطبوطه البنات، الطريقة باش قطعته صافي راني طيبته معكم، خرج لي واحد الكمية لا باس بها. صافي البنات هنايا غادي ندوز غادي نطلق العجينة ديالي، غنستعين هكا بالزيت. في الاول غادي ندير لها غير زويت على ما نطلقها مزيان. هنا غادي ندير عجينه في وسط عجينه، تقريبا ندير 3. وهنا كان ضروري ديروا لها الزبدة، ضروري الزبدة باش كتجي هكا مقرمشه. هنا غنبقى نطلق وغندير وحده في وسط وحده. كما قلت لكم البنات ضروري من الزبدة، الزبدة ضروري هي اللي كتعطي ديك القرمشه وكتجي مورقه بحال تقولوا ديال البسطيله البنات. صافي هنا درت كمية ديال تقريبا 3 القطعات، خرجت لي 2 عجينات. غادي غادي تلقى البنات مزيان، ضروري تلقوها هكا مزيان البنات. فرشوا لها هكا واحد القاعد ديال المطبخ ديال الفرن. صافي هنا ديك الكريمة راه خليتها كاع خارج الثلاجة، راه شدت راسها كاع بزاف، ما خصهاش تجي بحال هذا الشكل، ولكن ماشي مشكل، راه غادي تعاودو في الفران. صافي فرشتها وغادي نغطيها بالعجينه. درت هنايا واحد رشيشات ديال فاني وغنطلق العجينة الثانية ديالي. انا كنقاد معكم هاد الخبيزات. صافي كنعمرهم غير بهذيك اللي صوبت معكم ديك الحشوه، باش غنعمرها حشوه باردة، كتجي بنينه بزاف وكتجي زوينة وكتجي هكا خفيفة. صافي غادي نعمر الخبيزات ديالي كاملين. شوفوا الخبيزات كي كيجيو، كان هذا هو الشكل ديال الخبيزات ديالنا. شوفوا البنات كيجيو رائعين وكيجيو بنان بزاف البنات. شفتوا؟ صافي البنات كانت هذه هي الطبيله ديالنا ديال هاد النهار. صوبت واحد شوية العصير بالحليب والفريز، وهادو البطيبيطات ديالنا قديت معكم. وهنا ديك الفطيره هنا راه باقا سخونة البنات، حيت خصها ضروري تبرد عاد تقطعوها. وتحليه بطبيعة الحال، وما نساوش الحريره ضروري تكون في مائدة الافطار. وحطيت هكا شوية التمر، وحطيت البنات هنا شوية ديال التمر، شوية الشباكيه، شوية البيض. الحمد لله، اللهم ديما نعمه وحفظها لنا الزوال يا ربي. كنتمنى الفيديو ديال هاد النهار الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من like وال partage لهنا يخطيكم البنات. شكرا لكم على المشاهدة، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.